هتتسمم ايه النهارده؟ هتسمم؟ طب وربنا والنعمه ده امي بتشوف الفيديو، والنعمه امي بتشوف التعليقات دي وبتزعل عليا. يا جدع حرام عليك، ده انا لو واكل ورثك وحياه بنتي والله العظيم امي بتزعل. يلا يا عم الله يسامحك، مش هرد عليك بغلط. المهم لو امك تخش الجنه اللي تصلي على النبي. الناس اللي بتقعد العمال بالثلاث اربع اشهر ما تقبضهمش هنا في ايطاليا، مش كفايه ان انت واخده مشغله من غير عقد وبتديله 50 60 جنيه، وبعد كده تقول له بكره بعده بكره بعده. طب وانت عارف ان هنا في ايطاليا بيجي عليك اخر الشهر بتحتاج تدفع سكن وبتحتاج تدفع اكل وشرب، العيال هتجيب منين؟ والنعمه دي في ناس كتير مش شكيالي، من ناس بيقول لك بقى لي 3 اشهر ما قبضتش، وبيقول لك ليه عندي 2000 ونص، واللي بيقول لك ليه عندي 3. قبضهم من بقى فيهم صواب، اهلهم مستنظرين الفلوس اللي هم هيبعتوها. روح يا شيخ.